الله يعطيكم العافية اخوان، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى ال محمد. البقى البقى كله إلنا. طبعا يا اخوان انا عند واحد انا بدي اسميه بالنسبة الي المدمر، بس هذا راح تكون قصته وين يا اخوان؟ على تاج الملوك فيديو بكره. وهذا الحلقة راح ينزل على ابو عمر للطيور. ليش المدمر وشو قصته؟ شو عامل بإربد؟ هربدة كركبة، مشلخ العالم كله ومشلخني أنا كاين كمان، بس يلا نسامحوا فيها. 4-5 طيور نسامحوا فيها دنيا وآخرة. طبعا معانا أخونا نور المدمر. الله حيا أبو عمر، هلا وسهلا والله سهلا. حبيبي، شو رأيك؟ زي ما المتابعين لا بيشتركوا ولا بحطوا لنا like واشتراك و subscribe. طبعا يا اخوان، الفيديو الثاني تبع بكره ان شاء الله على تاج الملوك رح نعرف من نور وين ساكن، كان بسوريا وين كذا وين كذا، عشان اللي بيعرفوا يشارك معنا. حبايب القلب، هاي الشيخ وهاي الملك معانا ابو فهد. ارحب مليون. الله حيو. ارحب يا الدير. الله حيو، الله حيو. وذاك الشاب شو اسمه؟ ابو فراس. وهي ابو فراس كمان شكله قاعد بيصيد. ما بعرفش طالع عقله هاي. والله فراس ما عنده رحمه بالمرة. ما فيش الحياة كلها كلها بقولوا لك احنا صيد مع الكل يا عمي، ماخذين العادة من اخوي. الله حيا ابو عمر. حبايبي القلب، خلينا نشوف شو في عنده حمام بعدين نرجع عندكم. اي حلبي احمر، شدوا استنى شوي. ايوه عشت يا الديب، عشت والله يا اخوان. بعد ما لحق يلف لفه المدير ابو فارس، طبعا شمط اللي بشمطه ابو فارس. فالشباب يا اخوان صيدين هسه. هذا حلبي احمر صادوه كان ماسكين عليه، وانا كنت تحت، كانوا محططين اثنين، حططوا سيكي ضربوه، وحططوا حلبي احمر كمان ضربوه. ضايل الحلبي الاحمر اخوي. بالصلاة على النبي. ضربونا السفر يا معلم، صار حقه 3 ليرات ماخذه، والله مو لي، الجماعة حاطينه عندي. ما رضوا يعطوني اياه، قلنا لهم 4 ليرات خذوه حقه، ما رضي. حلو. بدهم حقه 10، هاي اثنين الحمد لله رب العالمين، سيكي اسود وهي حلبي احمر. الله يبارك لك يا رب. الله يسعدك. الله يبارك. وين السيك الاسود؟ هي جوا، وين؟ جيبه جيبه جيبه. نشوف السيك الاسود يا اخوان، فرجيكم اياه. كله على ودنه. هات نشوف شو في هون عنده. وهي السيك ما شاء الأسود، ها؟ الله ما شاء الله. ماشيين. ايوه حلو ومياش على انه طير القوي. هيك هيك نشوف الفي. حلو هيك، هيك حلو. هاي عوضنا السفر. الله يبارك، صحتين وعافية والله العظيم. صحتين وعافية. بيروح طير بيجي بداله طير. حبيبي المدير، طبعا يا اخوان هذا المدير ابو فراس مدير الحارة هون. طبعا يا اخوان هذا كلهم هون يا اخوان صيد. انا عارف ان انتم رايحين تعلقوا تقولوا اشي، انا عارف، انا راح اسبقكم عليها يا اخوان. هون كل حواليهم صيد وكلهم قراب على بعض، يعني الطير اذا حط مع 100 بده ينضرب ال100 قبل طير الغريب. انه الطير اذا طلع يا اخوان فضيحة، رايحين يصير يقولوا ايش فضيحة، ايه والله طير ما حطش، طير وراح وحط عندهم ما عرفوش يصيدوه، والله كشف. مع انه فشلناه هذا. كان حاطات اثنين، واحد نص ضرب السيكي وهذا حاط على الطرف هون، قلنا خلص خلينا نجيب السيكي والثاني خليه يروح. حلو، الله يبارك. رجع حط الثاني. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. طبعا يا اخوان احنا مساء كشيش الاردن كلها، والله يسعدنا مساكم واحد واحد يا جماعة. حبيبي حبيبي. طبعا يا اخوان انا هسه طلعت لقيتهم قاعدين بيصيدوا، فبلشت بالفيديو على السريع. عمر واحلى المشاهدين واحلى كل شباب الاردن الكش حمام. صايدين اثنين. اعوذ بالله، مين؟ حبيبي. طبعا هاي فرخ الشكل ما شاء الله عليه، بالصلاة على سيدنا محمد. الله يبارك يا رب. حمام انعجقت من تعال يا نور تعال، في كيس هذاك شايفه، افتحه. والله راحت الفراخ كلها طاشت طش. حمامة مع العمر تحت. هاي طباشير اسود. هذا الطير يا سيدي العزيز هدية من اخ لاخوه. والله لا اسمع، احكي لك شغله. والله العظيم ما في داعي. اسمع اسمع، خيرك سابق. اسمع خليني احكي لك، قسما بالله غير السلافة اليهودي مش عليه، قسما بالله. بس انا بدي اعزك بطير حلو، وهذا صيد وصيد انا طبعا. والله كفو. هذا يا اخوان انا صيد وصيد، اللي بيشوفه عند نور يجي حاسبني انا، ما له دخل بنور. هاي الطير وهذا هو، وعندي فيديو تبعه لما صدته انا. الله يطرح لك البركة. طب شوري بالصلاة على النبي، ولابس احمر وكل شيء كامل بالصلاة على النبي. والطير بهزي يا اخوان، الطير بهزي حلو. مقبولة الهدية يا ابو عمر. حبيبي والله العظيم احنا مقصرين معك. والله خيرك سابق. وين ابو فهد عنكم اليوم؟ والله قلنا له تعال، والله تعبان. يا اخوان خلينا شوي نرجع لكم، بس الحمامة تحط، لانه الشباب هون شايفها ملعى كرفة عاملين. هاي في هناك ابو حمزة، ابو عمر، ما بعرف شو اسمه، رايحين نعمل ان شاء الله عنده فيديو، الشباب يشوفوا لنا اياه، يتكتكوا لنا اياه طبعا. ولا فرخ موجود، بس خلي الحمامة تحط يا اخوان تحت وبنشوف كل شيء حبايب القلب. هاي اخوان معانا انجليزي اسود او كشكي اسود، انا متخبي هون. هاي شايفين اخوان، هاي شايفين اخوان هسه بيجي حيوان هيك، خليه. خليه هيك على المحط يا اخوان. هاي بين الحمام صار، بين الحمام خلص حطات. هي حط فوقيها يا اخوان، هون حط فوقيها يا اخوان. شنو؟ ايش نوعه؟ هاي هاي سكر سكر الباب تحت المحط. هاي اخوان تحت حط كشكي اسود. نزل بس ما خبط الماسورة، فتح راسه، ضرب فيها ضرب صح؟ خبط خبط. شفتها حسيت فيه والله، كان فوقيه ضرب فيه ضرب. لا لا ودي له الاكل غاد، ودي الحمام غاد. شايفه نور والطير مبين عليك؟ انا شايفه؟ ايوه هيا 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 هيا، حط واحد اثنين ثلاث، هي نزل يا اخوان. هي بولندي. دباني اسود؟ كشكي هيك مخي. لا كشكي وينك وين كشكي؟ دباني او شوف هسه نشوفه. ما الحمام نص تروح هيك ونص تروح هيك، بس افتحوا افتحوا عادي. بسرعة بسرعة بسرعة. هات عمي صوره صوره. دبان اسود. دبان هذا بفك كمان. بس حلو راسه. دبان على بولنديات مركبينه تركيب حلو. طبعا هاي حتكون حلقتنا صيد يا اخوان، يعني والله ما انا عارف. ليش عم تدزه؟ ليش عم تدزه؟ ليش عم تدزه؟ هاي حارة هذا مصيبة. رجعان الحارة. لا مش رجعان يا حبيبي. طلع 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 لحفل. بدي انا اسلمه اياها، هو باخر يروح لتحت. يا هبل. امام هذا هون الله ما بطلع لسه نحن كان موعد. ليش تدز لهون؟ سياسة دينية. طلع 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 بيهدد قوية بس يقع. شو يعني؟ قوية ولا فراخ مش صيد؟ لا لا الصيد مش هي. كيف يا اخوان؟ يعني الصيد حبطرش عندهم. انا بعرفك زلمة، انا بعرفك زلمة. كيف يا خلاص نشر لا ما بشرب صح، ما بشرب، ما بشرب معي، ما بشرب. طبعا هون يا اخوان هذا منطقته حلوة الشاب، هاي شايفين كيف كلها عمارات عالية. طبعا انا يا اخوان وين السنترال هذاك؟ السنترال انا وراه بالضبط، بس انا حمامي بتيجي لهون. كيف كانت حمامنا لما تيجي لهون بالله عليك؟ شهر والله والله حبيبي بين الدور. والله صواريخ تجي المساء مخلله وجاهزة. لا سلامت والله معلمين. والله كانت تجينا هون حمامنا يا اخوان بين الدور. وائل، هذا الاخ وائل ابو كرمو، هي كلها تسلاي تسلاي. هو هذا وائل؟ الحلقة الثانية عنده. انا فكرت وائل جاهز حلقة على التصوير. انا فكرت وائل ثاني، انا فكرت لا هذا وائل ابو كرمو. انا فكرت وائل الثاني. لا هذا وائل، هذا هو. ليه؟ لا لا بولادي. قادر. بيحطوا سكر، حطوا. طبعا يا اخوان راح نعمل عندهم جولات، راح ارجع انا عند نور كمان يا اخوان، بس ان شاء الله شوي هيك يا اخوان باجي عليه بكير نحضر عنده موعد. طبعا يا اخوان موعد كل عنده صيد ما لحقتش من فيه حتى هي. طلع كيف عنده عجقه، شايفين عنده عجقه كثير ناس يا اخوان، يعني اصحاب الله يجمعهم بالخير ان شاء الله ويرجعوا لبلادهم غانمين سالمين. قولوا امين. طبعا هذا يا اخوان المقطع يمكن راح اخلصه لهون وازيد اشي عنده من المقطع هذا، على عندي مقطع شوي ازيد عندي رايح اصور لكم حتى اليهودي هيو تبعي كل اشي كامل زي ما قلنا لكم كله إلنا ان شاء الله يا اخوان. هذا اليهودي تاعي يا اخوان، شايفين احنا صايدين الصيد كمان. هذا اللي عند اخوي نزلته صيد، هو قرقاطي اسود كانه كله كله على ودنا، كله تسلاي. اي والله كله تسلاي. ها مشيت التسلاي كمان وعلقت في لسان التسلاي. والله كله تسلاي. انزلها على الفيديو اليوم بدي اقول كله تسلاي. ايه. المدير بقول كله تسلاي. والله كله تسلاي. الطير معزز مكرم. حبيبي الله يسعدك يا رب، الله يخليك يا رب. ما بتقصروا ورب الكعبة، ورب الكعبة انكم محاسن. والله العظيم ناس يعني يا اخوان قسما بالله طلعوا عليهم سوالف الناس. انا حبيت اجي اصور عندهم بس عشان اشوف كيف الميت تاعتهم يا اخوان، بس طلعت الناس كلها كذبه. طلع حقه انهم الناس يسولفوا عليه لانه مدمرهم كلهم يا اخوان بالصيد. يعني مقطع اليوم 3 يا اخوان، مقطع اليوم 3. يعني لو اجيت بكير شوي ما بعرف يمكن زي ما قلنا لكم يا اخوان كله إلنا حبايبي القلب. لا تنسوا الاشتراك بالقناة ودعمي ب like، كله إلنا.